كملوا الكودرون هذايا، كملوا هذا وين. هذه من جهة ال sept ال huit وال neuf من جهة ال F4. هذه جهة ال 12 ال 11 وال 10. نحاول نجيب لها. هذه 11. قدرهم جهة 19 18 17. هامي قدروني السخانة. هذه من جهة هذه ال neuf، الله اعلم جازت الماشينه منا بان les traces تاعها نقات هنايا وراهي تخدم مولها من جهة. مازال هذا الماء، هذا ال problème، المشكل تاع الماء. بداو يجيو لهنايا. هذه ال huit. سخانة. Normalement راح نخدموه هنا l'assainissement. Sept. هاو يحفر هنايا. Voilà. ما كان والو جديد، كاع كيف كيف حتى لهيه. هذه 20 21 22. هاكا شي حاجة جديدة. راهم يخدمو هنايا من فوق جهة الحوانت. وهنا كيما قلنا 19 18 17 راهم يديرو في الكودرون، راهم حابسين على كل حال دوك mais سخانة. Voilà. Bon قلنا هذه 25. هاي ليك ما كاش حاجة جديدة، راهم حقرينا هاد الجهة يا خويا. راح يخدموا الدروج هنايا. هذه جهة ال 20 F4 21، هذه 22. Voilà. فيها خير ان شاء الله. 24 راح يديروا طريق ما الله اعلم. هاي 23 راح يديروا طريق منا ولا شنو؟ الله اعلم، حسب شوفوا طريق روح من جهة 11. ال primaire من جهة ال primaire تخرج لهنايا. راهم ينحو في الجبل هذا من جهة الجامع، normalement ديكابيو فيه. هاي ليك هاي ليك ومنا normalement من جهة الفلاح هذا كاميرون بلي والله اعلم راهم يخدمو كانيت. وين ال regard، وين les regards. 59 60 هاي جهتك يوسف، السلام عليكم. هاي 59 هاي 60 61 62 هاي هاي صحيتو ريمي في لابلاصات هادية. مع ال béton primé هذه ال béton imprimé في الدخلة.